السلام عليكم الدراري. اليوم غنجاوب على لي كيسيون ديالكم اللي تصيفطوا ليا في انستغرام وفي فيسبوك وداكشي على ود الكورس. شنو هو كاين اللي تيسول على شنو هو هذا الكورس هذا، شنو الكونتوني ديالو، شنو هي هاد البارتنرشيب اللي درتيتو بلا اكسيتيرا. اوكي، اول حاجه نبداو بالكورس. الكورس هو واحد الميثود ديال الخدمه مع النيتورك ديال جوجل ادز، ماشي فيسبوك ادز. يعني فيسبوك ادز ما غاديش نهضروا عليه في الكورس، غنتفوكساو على جوجل ادز باسكو جوجل ادز واحد الترافيك اللي خيالي. اوريدي راه غادي نشرحوا شي حوايج اللي غيكونوا فريمون الهربه وما غاديش تلقاهم حتى في شي بلاصه سوغ انترنيت، اللي موراهم ليكسبيريونس، موراهم بزاف ديال التيست، موراهم خسران الفلوس باش انه نوصلوا لداك الشيء، وغنجيو غنبارطاجيوه. هادشي علاش درت بارتنرشيب انا وبلال، سي كو باش انه الكونتوني غيكون بزاف. يعني غنقدروا نتارغيتيو الناس اللي مبتدئين، عمرها عرفات جوجل ادز، عمرها عرفات حتى الدروب شيبينغ، تقدر تبدا في الكورس. يعني الناس المبتدئين، الناس اللي ادفانس حتى هما، يعني ديجا خدموا سواء تيديروا مثلا $1000 بير داي ولا شي حاجه بحال هكا، وباغيين يسكيليو، حيتاش ما ساهلش انك تسكيلي في جوجل، يعني ماشي ساهل. ذن كاين بزاف ديال الموديولز، في الكورس اللي غيقدر يفوت واحد 100 فيديو. نقدر واحد شويه وغادي نبارطاجي معكم زعما كلك موديول اللي كاينين في الكورس. حاجه اخرى هي الكوتشينغ. انا اوريدي كندير كوتشينغ في جوجل ادز، وبزاف ديال الدراري قبل ما يدخلوا عندي في كوتشينغ كانوا تيديروا فيسبوك ادز، اولا كانوا يلاه غيبداو الاي كوميرس ودخلوا معايا في الكوتشينغ وداروا ريزولتس اللي هما هربانين بزاف. انا غنعاود ما نسالي هاد ستوريز، غنعاود نبارطاجي ريزولتس ديال دوك الدراري، راه ديجا بارطاجيتهم، ولكن بالنسبه لي الناس اللي ما شافوهمش غنعاود نبارطاجيهم باش تشوفوا ريزولتس اللي شنو بوسيبل دير بجوجل ادز. اوكي، مقارنه مع البادجيت اللي عندك. يعني راه الاحتماليه ديالك انك تنجح الى عندك $200 $500 $1000 فيسبوك قليله بزاف مقارنه مع جوجل ادز. زعما ما هادي ما ناقشوهاش، سيكو الاغوا راه طالع بزاف. راه ب $30 داي تقدر تيستي بزاف ديال لي برودوي، تقدر تيستي 20 برودوي في النهار. وهادشي كامل غادي نهضروا فيه في الكونتيني ديال الكورس، شنو فيه وداكشي كامل. اوكي، انا حاط دي بوين باش انه لا لي كيسيون. دين بالنسبه للموديولز، انا غادي نعطيكم دي زيكزامبل شنو غيكون في الموديولز. ما بغيتش صراحه نبارطاجي كلشي، مي غادي نهضر زعما اون جينيرال شويه. في الاول غتكون انتروداكشن اللي غيكون فيها المايند سيت تو ساكسيس، غيكون فيها كيفاش تستافد من هذا الكورس، شنو هما المشاكل اللي كاينين في هذا الدومين هذا، كيفاش غتقدر تحل هاد المشاكل هادو من الديبار. وهاد المشاكل فريمون كانوا كلفونا بزاف ديال الفلوس. كيفاش كتبدا في الدومين مثلا ما شي حاجه اللي هي جديده، خاصك انت تيستي. يعني انت كتخسر باش انك تربح. يعني ضروري، هذه هي المايند سيت ديال الانتربرونور، ما يمكنش انك ما تخسرش وما تربحش. سو عادي جدا. نشرحوا كيفاش تفاداو الموست كومن، يعني الموست كومن بروبلمز اللي كاينين في هذا البيزنس ديال الدروب شيبينغ مع جوجل ادز. غنهضروا على البانكينغ، غنهضروا على الكرياسيون ديال ستور ازيرو باش تخلي ستور ديالك يتقبل في الشوبينغ ادز وما ديزابروفاش. بزاف ديال الناس عندهم سسباند في الميرشنت، يعني بزاف ديال الناس، ماشي غير في المغرب، كاين اللي تيحسبوا غير في المغرب، مي على انترناسيونال في كلشي. هنايا غنعطيكم سوليسيون اللي ضربت عليها فريمون تما طويله باش انني نوصل ليها، وبحكم لي كونتاكت وهادي والتيستينغ، باش انني نوصل لواحد الميثود اللي تخلي جوجل ادز اولا ميرشنت سنتر ما يتسدش. اوكي، غنهضروا اوسي على شوبينغ ادز لوفر فيو، شنو هو، كيفاش يخدم، شنو الديفيرونس ديالو بينه وبين فيسبوك، كيفاش تافويدي السسبنشن، كيفاش تابروفا، تبانيتي زعما جاب الله شي ستور ديالك تبانا، شنو خاصك دير. يعني هادشي كامل غادي يكون في الكورس. غيكون برودكت ريسيرش اكاديمي، غيكون
ديك اللعيبه ديال اللاصق ديال برودكت ريسيرش. غدير برودكت ريسيرش ديال واحد 100 برودكت، غيطلعوا عندك واحد المينيموم ديال 10 15 وينر. اوكي. دين غندوزو لجوجل ادز ماستري، اللي غنهضروا اون جينيرال على جوجل ادز، كيفاش يخدم الانترفاس ديالو، كيفاش تكري كامبين، يعني دوك البيزكس والحوايج اللي ادفانسد عاوتاني في جوجل ادز، يعني بحال تفهم كيفاش تيخدموا الكيوردز، الماتش تايب، داكشي كامل، وكيفاش تافويدي حتى الجوجل اد سسبنشن. دين غنهضروا على شوبينغ اد ستراتيجيز، اللي غيكون ستراتيجيز اللي هما ديفيرونت بالنسبه للناس عندهم لو بادجيت. اوكي، الناس عندهم 300 400 500 دولار بحال هكا. بالنسبه للو بادجيت ستراتيجي، ها كيفاش خاصك تمشي، ها كيفاش خاصك تبدا تسكيلي شويه بشويه اكسيتيرا. بالنسبه للناس اللي عندهم بيدجي عاوتاني عندهم دي استراتيجي بوحدهم، يعني راه ماشي بالسهل. اوكي، كيفاش تقرا الداتا، كيفاش اناليزي، كيفاش غتاخد ديسيزيون، واش هادي غنقتل هاد البروداكت ما غاديش نقتلو، داكشي كامل. اوكي، وغيكون لوبتيميزاسيون، كيفاش غتوبتيميزي الفيد ديالك، كيفاش غترانكا ما بين الخمسه الاولى، كيفاش يعني حتى الا كانت الكومبيتيشن كيفاش تقدر تكومبيتا مع دروب شيبرز اللي كانوا تيبيعوا قبل منك، تقدر تجي تكومبيتا معاهم زعما اتس ماتر اوف تايم. يعني بوسيبل غير واحد الشهر ديال لوبتيميزاسيون وتتكاد في المسائل ديالك، تجي كترانكا. الا ترانكيتي راه ما كاين غير السيلز. اوكي. نهضروا على الفولفيلمنت، شنو خاصك باش تفولفيلي، نشيريو معاكم سبلايرز اللي هما تراست، يعني ما تخافوش حتى من فلوسكم وداك الشيء. شنو هما المشاكل اللي لقيت انا مع السبلايرز اللي فريمون كوستاوني، ماشي كوستاوني غير فلوس، ماشي كوستاوني مثلا 40 ولا 50 الف دولار وداسيت، لا، مي كوستاوني فلوس وكوستاوني حتى السدان ديال باي بال، حتى السدان ديال سترايب وداك الشيء. زعما شي حوايج اللي ضروري خاصكم تعرفوهم. خاص تعرف المشاكل وغدوز تما لي سوليسيون. اوكي، غندوزو للسكيلين تو ذا مون كما قلنا، بيست كومبيتيشن. اوكي، ذن الروت ديالك ل 6 فيجرز في الشهر غيكون كيفاش تقدر تسكيلي 6 فيجرز في الشهر، كيفاش تبويلدي تيم سابلاينغ بوحدو، عاوتاني موديل بوحدو، ليميل ماركتينغ. وكاين بونوس ديال بينك ادز اللي هو مازال ما تيهضر عليه حتى واحد، غنبارطاجيوه ماشي مشكل، مرحبا. المهم هو انه الناس بغات تستافد، والحاجه اللي حنا باغيين من الناس اللي غتاخذ الكورس سي كو هذا راه انفستمنت غديرو في البيزنس ديالك. يعني راه خذها على اساس انفستمنت، وخذ هذا البيزنس هذا على اساس انك تبيلدي شي حاجه ريال، ماشي باغي تضرب الشهر الاول ولا الشهر الثاني وتمشي بحالك وتبقى غير توسخ في السوق. راه يعني ما كنهضرش على كلشي، كاين واحد الكاتيجوري ديال الناس اللي تيفكروا هكا. وحنا تجمعنا انا وبلال باش انه نعطيوكم واحد الكونتوني اللي هاي ليفل ما غاديش تلقاوه في بلاصه اخرى. سوا الدراري كما قلنا الكورس غيكون افيلبل نهار 25 في الشهر، يعني غنبداو نلوحو لكم لي فيديو ستيب باي ستيب شنو خاصك اكسيتيرا. اللي بغى ياخذ الكورس مازال ليه غير واحد الايام، وقيلا 4 ايام ولا 3 جوغ اللي مازال، باش انه يتانكريزا البرايس. يعني فريمون ما بغيناش انكريزيو البرايس هكا، ولكن بالنسبه للمعلومات اللي كاينين والمجهود اللي غنبارطاجيو معكم في الكورس تيستاهل اكثر. انا الكوتشينغ كما قلت، الكوتشينغ اتس كوست 5000 دولار كمينيموم، وهذا الشيء غنجي غنبارطاجيه معاك نتايا. اوكي، هاك خدم، ها كيفاش دير، ها شنو المشاكل اللي غتلقى، ها كيفاش تحل هاد المشاكل. هادشي اللي علينا. عليكم الاخوان بالصبر، عاونونا حتى نتوما بشويه ديال الصبر، حيتاش باغيين نعطيوكم فاليو، ما باغيينش نضحكوا عليكم بواحد 20 فيديو ولا 30 فيديو وغدوز. الا بغيتو الفاليو تسناونا وخذوا الكورس. ايوا نيشان. انا غادي نخلي لكم لي ريزولطات ديال الدراري اللي دازوا عندي في كوتشينغ، وشحال وصلوا، ولي ريزولطا اللي داروا شي حاجه الهربه. ايوا نيشان.
ايوا نيشان، واحد الريزولتس الدراري ديال بلاك فرايداي. ديروا لو 27 اوكي ابلاي. اوكي دابا هادي شحال تقريبا سباند؟ باش تعرف لافونتاج ديال فاش كتلقى وينر. الكونفرشن ريت 7%. سباند واو فريمون الهربه ريزولتس الهربه ديال بصح. فوالا وراه هادشي كامل ما مطراكيش. هاد النهار كانت شي 136 الف دولار بهاد السباند هذا ديال 1687 دولار وفي جوجل ادز. ايوا نيشان ماشي سبب. يا 8% بالنسبه لهذا وهذا 6%، والكامب وكل شيء توتال 94%. ايوا نيشان يا السلام عليكم، معكم كمال بن ديوس. كنت دوزت واحد الكوتشين مع حميد ديال الاي كوميرس بالضبط ديال جوجل شوبين، يعني كيفاش تخدم بجوجل ادز بدل الفيسبوك. صراحه كان زوينه بزاف. جوجل شوبين ما فيش منافسه بزاف بحال الفيسبوك، ما كاينش كثره السدان، ما كاينش بزاف د الحوايج. والكوتشين كان فيه من الزيرو حتى السكينين، يعني كان تقريبا كلشي ناضي هو هذاك، والنتائج بانوا من البدايه ديال الكوتشين. السلام عليكم. هذا فيديو على فيدباك ديالي مورا كوتشين ديال حميد. انا واحد من الاولى اللي داروا عنده كوتشين في جوجل شوبين. صراحه عنده ما يقول وعارف داكشي وضابطو مزيان، لانه ديجا خدم فيه وسباندا فيه بزاف. المهم هادي واحد الريزالتس ديال واحد 8 ايام في 2020 كنا سباندينا 19 كا وجبنا تقريبا قربنا نوصلو 400 كا اللي هي فتناها بالابسيلز وهذا كنا تقريبا درنا تقريبا 500 كا. وهذا واحد الفيديو بسيط اللي كنت سجلته ديك الساعه. صراحه كنت خدام غير فيسبوك، ولكن ابخي ملي عرفت جوجل تبدلات الخدمه لا في الريزالتس لا في كلشي. كنشكرك بزاف اخي حميد، تبارك الله عليكم. سلام، معكم زكريا من الدراري ديال الكوتشينغ تاع جوجل ادز مع حميد. عموما الحمد لله في هاد لي سيونس ديال الكوتشينغ اللي كانوا بيني وبين حميد قدرت نسكيل البيزنس ديالي وما نبقاش معول غير على فيسبوك والمشاكل اللي كانوا فيه، كثرة السدان والكوست بير بيرشيس طالع. قدرت نخلي البيزنس ديالي يبقى غادي ستابل وما يحبسش. سورتو جوجل دابا محد ما فيش كومبيتيشن بزاف، والبيزنس ديالي دابا غادي مزيان مع جوجل.